كيفكم؟ نعم. ان شاء الله تكونوا بألف خير. لا غير. هاي للكل، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم هو مع وليد. وليد اليوم رح نعمل تحدي شو يلي بالصندوق او ايش اللي في الصندوق. يعني هو تحدي كتير مسلي، فاللي بيخسر راح بيكون في له عقاب، بس لتعرفوا شو العقاب لازم تخلصوا كل شيء وتعرفوا مين ربح ومين خسر وشو العقاب. العقاب كتير صعب، بحب اكدلكم. وان شاء الله ان شاء الله انا اللي رح فوز، يعني ان شاء الله، وهو اللي رح يخسر. واذا انتم مش مشتركين بالقناة لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على الزر الاحمر اللي موجود تحت الفيديو، تحت هون تحت زر احمر مكتوب فيه اشتراك او subscribe. وهلا خلونا نبلش بالتحدي لانه اللعب راح يصير نار نار نار. حجرة ورقة مقص. مين ببلش؟ خليني نفكر شوي. اخ راسي موجعني شوي. مين؟ انت. okay. والله ما راح، عيوني ما عم شوف شيء. وحياة الله ما عم اشوف شيء. ابدا ابدا. هذا الشيء بخوف، امرأة تخاف منه. يلا بلش. ما راح تتخيل. هاي تبع حمام. هاي مغسلة تبع حمام. مغسلة تبع حمام. اللي بيعجبني بوليد انه لهجة العربية بتضحك. في بالحمام. شو بعمل فيه بالحمام؟ يعني شو بتعمل؟ بتغسلي فيه. شو شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ مشط؟ مشط؟ no. واحد. شو الشيء الثاني غير المشط اللي بنستخدمه كمان؟ واحد، اثنين، أكثر من هيك ما في سهل. فرشة؟ صح! so وليد أخذ نقطة لهلا وأنا صفر. oh my God، ضربت رجلي بالكرسي. ايه في أربعة. حطيتهم ولا لا؟ ايه. شو هن وليد بخوفوا؟ no. no؟ يمكن يمكن لا. وليد تحت تحت. okay في أربعة. ما تخوف. طيب ليش قريب مني أنت؟ ليش؟ شو هدول حبوب؟ حبوب تبع شو؟ دواء. تبع مين؟ ماما. صح. okay so علامة الي وعلامة الو. غمض عيونك وليد. وحياة الله ما عم شوف. استنى، فوت ايديك. اوه انا شو؟ هاي اللعبة لونها بنفسجي. no. ايه هاي فيها light تحت هون، بعرفها بس نسيت شو اسمها. هاي تبع مثل سمكة. خلص عرفتها. ليش عم تضحك؟ بس لو اعرف ليش عم تضحك. والله قلبي خايف، والله انا خايف. وليد وليد بعرف هي الضحكة تبعك، الضحكة الشريرة. وليد وليد تبع جروح؟ no. علكة؟ no. شي بيلصق صح؟ تبع جروح. ها؟ تبع جروح. تبع جروح. طب قلتها، ليش عم تعمل هيك؟ هيك قلتها، معناتها 2 2. انا ربحت. كيف عرفتيها؟ عرفتها حبيبي، شو مفكرني؟ هلا فوت ايديك. اثنيناتهم. طيب ليش وحده؟ اصحك، شغله كثير بتخوف. بعرفها. شو هي؟ بني قالت بحطها بالبداية. شو؟ بني قالت بحطها من تبعها بس ما حطيته. بعرفها. خلص خسرت. يلا شو شو خسرت؟ شيلها عن خسرت. طيب بنين غش هاد، بنين قالت لك عنها وانت لابسها. no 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 غش. no بنين قالت لي بحطها تبعي. ايه بس غش يعني بتعرفها يعني. خلص خسرت. بنين قالت تغش. انا لا، هاي قالت لي هي بالبداية. ما خلص انت غشيت. شو غشيت؟ غشيت. طلع هيون غش ولا لا؟ غش ولا لا؟ لا غش. لا انه انت بتعرفها بس حطيت ايدك قلت اوه ما بعرفها، شو بعرفني انا، ما دخلني. خلص غشيت، انت 2 انا 3. خلص. شو 3؟ خلص طلع. هاي بعرفها. حق ولا لا؟ حق. لا ما حق. بلا حق. بعرفها. حق. ايه حق. عم بيقولوا حق. no. عم بيقولوا حق. كل هدول عم بيقولوا حق وانت. بدك تقول لا؟ لا. كلهم ليك الوف مؤلف عم بيقولوا حق. طيب كيف انت اخذتي point؟ لانه انت غشيت. شو غشيت؟ لا من بداية من كنت بحط الخمسة تبع هي بنين قالت بحطها ولا لا؟ يا حقيرة يا بنين، واجت لعندي وقالت لي خدي حطيها، وانا حطيتها وصدقتها. شو بعرفها هاي point الي خلص، حرام. ما حرام، انت غشيت. كيف غشيت؟ كنت قلت لي خلص. ما شو بعرف انت ما دخلني والله، تروح تنتقم من بنين بس تفيق من النوم. يلا فرجيني الثالثة، يلا. ها غمضت عيوني، يلا. يا الله. شو هاد؟ شو هاد؟ ما بعرف. no شو هاد وليد؟ ما بعرف. شي ملمسه ناعم، شي ملمسه ناعم وليد. وليد معك ثلاث محاولات. اي بي فيه نار؟ لا هاي اول شيء، معك اثنين. فيه نار طيب؟ يمكن. يمكن لمسني. وليد وليد ما تضحك وليد، بلكي وليد. اخ ايه خدها ما بدي. okay. no لا I was doing this. كذاب. وحياة الله كذاب. وحياة الله. هلا دورك. غمض عيونك. no ما بصير. شو تشم؟ شو تشم؟ اصلا لو شميته من هون لبكرة ما رح تعرف. هاي تبع يلا تبع شو؟ هاي تبع شعر. no. yeah. no. تبع بنات. no. Is it gel? no. بيلصق ما؟ ايه. لهلا ما شفت اللي بيلصق منيح. هذا تبع الاخضر بال النقطة؟ ايه. okay. شو؟ Open your eyes. شو؟ هاد aloe vera. شو معرفني؟ بينحط خلطة للوش. شو معرفني تبع؟ طيب انا شو معرفني انك رح تحط لي بودرة قهوة؟ طب انا شو معرفني؟ شو معرفني؟ وليد راح ليجيب الخامسة من مكان ثاني، فخليني اغمض لانه اجى. هاي هاي شو هاد؟ شي خطير. اللهم صل على النبي يا رب. okay فيكي. وليد هاي مش انا. اذا عم بتحط ايدك والله يا مش ايدي، لا تخاف. في ايدك هون؟ no. في ايدك هون؟ no no. طيب okay، لا ما تحط ايدك، ما تحط ايدي هون. ايدك. ها ايدي هون. شو هاد؟ stop، ما تعمل هيك. هي انت ايدك شفت ما شفتها بس انه يعني حسيت فيها. لعبة لعبة في بقلبه قطن. خلص انا okay، لا حسيت شو هو هي. شو بعرفني؟ okay خلص خسرتي. لا اشتريت بمصاري. صبور على رزقك، صبور جايك رزقك، صبور. يلا بدها وقت ليطلع. شو؟ وليد شو؟ غشيت. وحياة الله ما عم غشيت. وحياة الله عم بتحاول تشوف. no وحياة الله ما عم شوف شيء. هاي ايدك. no. هاي ايدك، عرفت؟ no. هذا الصحن. طيب في شيء جوات الصحن. مايونيز؟ no. يا الله ما تشمه، ما راح تفهم شيء منه. شو؟ what؟ هاد كاتشب؟ no. قولي والله. والله مش كاتشب. لا. شو؟ هاد كاتشب نور، هاد كاتشب. مش كاتشب والله مش كاتشب. Is it the color glue? no. هاد صمغ. no. صمغ ملون. كيف؟ شو عرفك ملون؟ طيب هذا صمغ ملون. بدك تحس فيه. في لمعة. حس طيب فيه. في لمعة. حس بملمسه. في دمعة، في لمعة. دمعة؟ طيب كيف عرفت انه ملون؟ بعرفه. ليش؟ School. بال school؟ المدرسة؟ وملمسه حسيت. طيب كيف عرفت انه ملون؟ بعرفه هيك ملمسه glow different. يعني فيه اللمعة قصدك. إيه. بتحس فيها. ايه. والله شاطر. روح غسل ليك شو صار فيني. وعيون علي علي عم يتسللوا. هدول اثنين مع بعض. No بيساوي الدنيا عندي، نحن ناطرين وليد يروح يجيب العطر لانه قرر انه العقاب يكون عطور عطور على لساني يا بي. ثلاثة. واحد، ثلاثة، واحد، ودي واحد. اي العقاب انه عطر على لساني، لساني احترق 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 احترق. هذا كان تحدي اليوم وفيديو اليوم، نحن كثير انبسطنا بهذا التحدي، انا شخصيا كثير انبسطت، ما بعرف وليد اذا انبسط. انبسطت؟ اذا بدكم تشوفوا وليد بفيديو ثاني معي، خلينا نوصل هذا الفيديو ل 110,000 like مشان ننزل فيديو ثاني مع بعض او تحدي ثاني او هيك شغلات. انا كثير بحبكم، خيرات الله. بشوفكم وين وامتى بالفيديو الجاي. He's so cute, guys. I know. He is so cute. I'm so cute. And I love him. I He is so cute and I love him. Yeah. I love him. I love, I love him.